عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم خفايا التاريخ الدرامي. هذه الحلقة بعنوان المحتسب يشبك المملوكي في عصر السلطان قايتباي. يعني جماعة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر التي كانت في المملكة السعودية يعني تم تحييدها، وهي التي كانت تقوم بدور المحتسب. المحتسب بدأ ظهور هذا في الدولة العباسية مع أبي جعفر المنصور بالتحديد. قبل ذلك في الدولة الأموية لم يكن هناك وجود للمحتسب. احنا يعني قلنا أن الدولة الأموية أقرب إلى أن تكون دولة علمانية، هي قبلية، لكن الدولة الدينية بدأت بالدولة العباسية واستمر نظامها في يعني الدولة الدينية في العصر المملوكي. الدين السائد في العصر المملوكي كان دين التصوف السني. ويعني هو جمع بين التصوف يعني في العقيدة بتاعته والشريعة السنية. والشريعة السنية كانت يعني تجعل اثنين يتعانقان: الظلم الشديد والتدين السطحي بالشريعة يعني السنية الصوفية. واحنا اخترنا يعني السلطان قايتباي لأن السلطان قايتباي كان مشهورا بالتدين. كانت له أوراد ويقعد يسبح بالليل، وفي نفس الوقت كان شأنه شأن السلاطين المماليك في الظلم الشديد وفي أكل أموال الناس بالباطل إلى آخره. والذي يعبر عن هذا أيضا كان المحتسب يشبك. المحتسب يشبك كان غاية في التدين، وكان غاية في الظلم. نتعرض له. يعني هو أول حاجة أن يعني الذين كانوا يقومون بوظيفة المحتسب كانوا من الفقهاء، يعني يكون قاضيا زي العيني، وبعدين بعد ذلك يتولى الحسبة، أو قد يكون من أمراء المماليك المتدينين، لأنها هي وظيفة دينية سنية بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. ليه؟ يعني المحتسب يقوم بثلاثة وظائف معا. هو يعني الشرطة، وهو القاضي الذي يصدر الأحكام، وهو الجلاد الذي يقوم بتنفيذ الأحكام. يعني يجمع الثلاث سلطات مع بعض، وهو عمله أن يراقب الأسواق وأن يراقب الشوارع والتموين والموازين والمكاييل، ويتصرف كيفما شاء. وإذا عرفنا أن يعني العصر المملوكي كان عصر يعني مش هو بس، يعني ما قبله وما بعده كان عصر سلب الأموال من يعني أهل الجاه والسلطة يستخدمون جاههم وسلطتهم في سلب أموال الناس. فهنلاقي المحتسب بالذات هو أكثر واحد، لأنه كان يتعامل مع الناس مباشرة، ليس في قصر عاجي، وإنما ينزل للأسواق ويجوب الشوارع ويفرض الإتاوات ويأخذ الإتاوات، ومن لا يدفع يعني يحكم عليه. والمحتسب يشبك بالذات يعني كما سنرى كان متعاظما متغطرسا، لأنه له وظائف تانية، فكان يترك أعوانه يسلبون الناس. وإذا أحد رفض أن يدفع لهم شكوه إلى المحتسب فيأمر بعقابه، وكانت له طرق فظيعة جدا في العقاب. المحتسب يشبك تولى هذا المنصب في محتسب القاهرة يوم الاثنين 24 ربيع الآخر سنة 873. وكان إلى جانب ذلك كان أمير المحمل الذي يصحب الحجاج المصريين ويحميهم. طبعا ديت وظيفة عسكرية دينية، أن كان الحجاز في ذلك الوقت ويعني
كان تابعا لمصر أو للدولة المملوكية. المهم احنا قلنا أن المحتسب يشبك الجمالي كان أعجوبة في الظلم والقسوة، ومشهورا بالمحافظة على الصلاة والصيام والمدين المتين كما يقول عنه المؤرخون. المحتسب يشبك لم يكن ينزل بنفسه للأسواق، وإنما أوكل الأمر لأعوانه، وأولاك الأعوان بعد أن حازوا ثقته وأقنعوه أن يظل في برجه العالي بعيدا عن الأسواق والشوارع، فرضوا الإتاوات على التجار، فتلاعب التجار بالأسعار وبالموازين كيف شاءوا طالما يدفعون الرشاوى لأعوان المحتسب. وفي نفس الوقت فإن الذي يرفض دفع الإتاوة يقبض عليه أولئك الأعوان ويقدمونه للمحتسب فيأمر بعقابه أشنع عقاب. المحتسب يعني لو لم يكن يعني المؤرخ ابن الصيرفي موجودا ويسجل التاريخ باليوم ما كنا نعرف شيئا عن هذا. في تاريخ إنباء الهصر بأبناء العصر تعرض كثيرا لهذا المحتسب، والعادة أن يعني ابن الصيرفي دائما يدافع عن السلطة لأنه جزء من السلطة، لكن ظلم هذا المحتسب يعني كان أكثر من أن يحتمله ابن الصيرفي نفسه. يقول ابن الصيرفي عن المحتسب يشبك الجمالي وباشر يشبك المذكور، حتى شو كلمة المذكور دي يعني متضايق منه مش راضي يجيب الوظيفة المذكورة. لم يكشف البلد بنفسه ولا مرة واحدة، يعني ما قامش بنفسه وفتش بنفسه، ولا يعرف أحوال الرعايا والمسلمين إلا من أعوانه الذين في خدمته، فصاروا أرباب أموال وأقمشة ودور وخيول وبغال وحمير. يعني من السلب بتاعهم من الناس أصبحوا أغنياء جدا، لهم أموال ولهم بيوت ولهم خيول ولهم بغال ولهم إلى آخره. وبقول لك تعبير حلو جدا من الصرف، بقول لك وهو ماسك البقرة وغيره يحلبها فإنه لا يتعاطى شيئا. هو راجل كان إيه يعني مش عايز ياخد فلوس من حد، ما هو طبعا عنده إقطاعات وعنده وظائف تانية، فهو ساب يعني الاسترزاق من هذا المنصب، منصب المحتسب، لأعوانه. لكن هو بقى كان يعمل إيه بقى؟ إنه كان بنفسه يحب يعاقب الناس الغلابة بنفسه. يقول ابن الصيرفي إن أعوان المحتسب كانوا يحضرون له من لا يدفعون لهم المعلوم، يعني الرشوة. بيقول لك فيضربهم 3 علقات، يعني علقة يعني انت عارفين علقة يعني واحدة على مقاعده يعني عن مؤخرة، وأخرى على رجليه، وثالثة على أكتافه. يعني هو بنفسه بقى اللي بيحب يضرب. ويشهرونه بلا طرطور بل يكشفون رأسه ويدورون به في القاهرة. التشهير كان من ضمن العقوبات، واحد يشهر يركبوه على حمار، وفي الأحيان يكون راكب الحمار مقلوب، وبقول لك بل يكشفون رأسه. كانت عقوبة كشف الرأس ديت يعني كان كشف الرأس عقوبة مهينة وصعبة جدا، لأن الناس مش كانت بتكشف رأسه، وكان المعتقد الذي يكشف رأسه يعني يصيبه مرض. يقول ابن الصرافي عن أحكامه وأما أحكامه فبالبخت والنصيب، ده طبعا تعبير مصري جميل أوي. وأما أخلاقه فهي غاية في الشراسة، ففي غاية الشراسة حتى أنه يغضب على من قربه وجعله أميرا. يعني كان شرس حتى مع الناس اللي وصلوا للمناصب. هذا مع دينه المتين ومحافظته على الصلاة والصيام، ولكن عنده تعصب على الأمر الظاهر الجلي، والله تعالى يعامله بعدله سريعا. يوم الثلاث 16 صفر سنة 875 أنزل المحتسب يشبك عقوبة فظيعة بتاجر مسكين فقير. فبعد أن ضربه 3 علقات المعهودة
وبعد أن جرسه في شوارع القاهرة أمر بصلبه على حانوته الدكان بتاعه بذراع واحدة، وربط ذراعه الأخرى إلى ظهره، ولطخه بالعسل وصلبه تحت الشمس، فتجمع حوله النحل والنمل والدبابير والذباب. شوف بقى الراجل الاختراع بتاعه في التعذيب، يصلب واحد من ايد واحدة وأيد ايده التانية وعلى الحانوت بتاعه ويطليه عسل، وبقى يعني يصبح يعني مكانا مناسبا لكل انواع الحشرات، وسايبه بهذا النظام. طيب والسبب ان الاعوان المرتشين اتهموا التاجر المسكين بانه يبيع ازيد من التسعيره. ونقول بقى اللي قالوا او ننقل ما قاله ابن الصرافي، يقول لك ضرب المحتسب شخصا من السوق يبيع التين. يعني راجل غلبان يعني. 3 علقات، واحدة على مقاعده وأخرى على رجليه وواحدة على أكتافه، وأشهره بالمدينة على عادته التي يفعلها عريانا مكشوف الرأس، ثم رسم بصلبه بذراعه على حانوته، وقررت يده الأخرى إلى ظهره، ولطخه عسلا وأوقفه في الشمس، فتسلط عليه النحل والزنبور والذباب، وقاس من العقوبة ما لا يوصف. ويذكر ابن صرافي السبب أن ذلك التاجر المسكين رفض أن يدفع الرشوة لأعوان المحتسب، يقول: وسبب ذلك أن رسله اللي هم الأعوان بتوع المحتسب الذين من جهته وأقاموا كانوا إذا طلبوا البلص اللي هو الرشوة يعني من فقير وامتنع، ذكروا لأستاذهم عنه ما أرادوا، وهو سريع الغضب سريع الحدة لا يتثبت في الأحكام، فيطلبه ويفعل فيه ما ذكر، وإلا ده كلامه بقى كلام ابن الصرافي: فكل سوقة مصر يبيع بزيادة عما يأمر به المحتسب. يعني كل الناس بتبيع أكثر من التسعير. وبعدين التفت ابن الصرافي إلى أعوان ذلك المحتسب المأفون ومصر عليه من ثراء، فيقول: وأقول إن رسله الذين من جهته صار كل واحد منهم بأقمشة حرير، والصوف الغالي العالي، والنعال الخاصة المزانة، والعبيد والجواري الذين للخدمة، والنفقات التي ينفقها كل يوم من لحوم وأعسال ودقيق وغير ذلك، بعد أن كان الواحد منهم لا يملك غير قميص ومنلوطة. يعني بعد ما كان يعني شبه عاري، أصبح في كل العز ده. يعني كما نقول أن السمكة تفسد من رأسها، وأصعب شيء أن يكون هناك دين سائد مسيطر ويجمع الظلم مع التدين الفاسد. شكرا أحبتي، ونلتقي في الحلقة القادمة.